كونه معناتها مازال timide شويه معناتها. تعبنا ال coach ما يحبش يتكلم. ها يلزم يتكلم معناتها. حتى انا جبته بالدزان معناتها. صحيح معناتها المنتخب الناميبي ظهر لي هو من افضل المنتخبات، يمتلك على المستوى الهجومي معناتها مجموعه لاباس بها. احنا وصلنا للاخر معناتها، مازالت خطوه صغيره معناتها للمحافظه على نظافه الشباك. اكيد باش نحاولوا نحافظوا على نظافه الشباك، ولما لا معناتها تسجيل الاهداف. ماهيش مباراة سهلة، هما مازالوا معناتها يطمحوا باش يكونوا موجودين في المراتب الثانية. أكيد باش يكون ثم تركيز كبير، انضباط كبير، توازن. نعرفوا معناتها المباريات هذوما ما همش مباريات سهلة، خصوصا كي يبدا الخصم عنده هدف، معناتها هدف كبير هو بلوغ ممكن المرحلة نتاع الإقصاءات نتاع كأس العالم.